احلى زعبه في العالم. انت عارف انا احساسي ايه النهارده؟ مش عارف، انا احساسي ان ابني بيتجوز. مفيش احلى من كده في الدنيا والله العظيم. ده احلى عبوده في العالم، احلى بندق في الدنيا. ده قلبي ده من جوه، ده الحته الشمال. اوعي تغيري، ده ابني. يقول لك وعندك حماتين ماشي، وبقوا كتير حماتك، كتير قوي حماتك، كتير قوي. انا بقى عايزاكم بس اطلب منكم تنفسوا معايا، نرجع ورا شويه ونرجع نوسع نوسع. الدنيا حر، الدنيا حر. ابوك فين؟ يلا ابوك. الله، لسه بقى بتعملي فين؟ ايه بقى؟ ودي احلى بوسي في تاريخ البشرية. والله سقفولة تسيفة جامدة لو سمحتوا. الأخت الغالية أجدع بنت في مصر، مصر بجد. وبتعشق الواد عبد الرحمن، وعبد الرحمن بيموت فيها. وأنا بقى لا بحبها حب ما يتوصفش يعني. بجد بوسي أجدع بنت في مصر، عمرها ما اتأخرت لصاحب. بنت جدع وقمر جدع في كده. سقفولها جامد لو سمحت. يا اغلى الغوادي بقلم والمصحف، يخليك ليا وللعالم كله. يا بص بقى، انت جنبي عشان عارفك بتخلع، بتجري اهي. مسكاك شاطر. يلا يخليك يا روح. يلا بقى نفتح بقى. Let's go.
عليا عايزه اقعد اليوم كله اغني الفقش والله العظيم.